خدام الإمام الحسين بيت ناجي، نحييهم بذكر محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. مأجورين إن شاء الله 10 جذور ثمن و10 قيمة. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء الله الخدمة كل سنة وكل عام، وإن شاء الله سنة اللخ 20 ب20 إن شاء الله. إن شاء الله آمين. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله يكثر خيركم. مطعم ضلوع الجادرية.